متى تستيقظ؟ متى تستيقظ؟ أستيقظ قبل الفجر. أستيقظ قبل الفجر. أين تصلي صلاة الفجر؟ أين تصلي صلاة الفجر؟ أصلي صلاة الفجر في مسجد عمر. أصلي صلاة الفجر في مسجد عمر. متى تفطر الفطور؟ متى تفطر الفطور؟ أفطر الفطور بعد شروق الشمس. أفطر الفطور بعد شروق الشمس. كيف تذهب إلى المدرسة؟ كيف تذهب إلى المدرسة؟ أذهب بالسيارة أو الحافلة. أذهب بالسيارة أو الحافلة. هل مدرستك بعيدة؟ هل مدرستك بعيدة؟ نعم، مدرستي بعيدة. نعم، مدرستي بعيدة. متى ترجع من المدرسة؟ متى ترجع من المدرسة؟ أرجع عند الظهر. أرجع عند الظهر. أتساعد والدتك في أعمال البيت؟ أتساعد والدتك في أعمال البيت؟ نعم، أساعدها في أعمال البيت. نعم، أساعدها في أعمال البيت. متى تنام في الليل عادة؟ متى تنام في الليل عادة؟ أنام بعد صلاة العشاء مباشرة. أنام بعد صلاة العشاء مباشرة. ومتى تنام أنت؟ ومتى تنام أنت؟ أنام الساعة 11 تقريبا. أنام الساعة 11 تقريبا. نم مبكرا حتى تستيقظ مبكرا. نم مبكرا حتى تستيقظ مبكرا. سأحاول إن شاء الله تعالى. سأحاول إن شاء الله تعالى.